السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات غنحضر معكم نخمر اللي هو تيجي زوين بزاف. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه، تيجي زوين بحال تقدموه في السحور ولا في الفطور. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. دابا ان شاء الله ندوز المقادير. عندي جوج زلافات ديال الفورص رطب، وزلافه ديال الفينو، معلقه صغيره ديال الخميره حبيبات، معلقه صغيره ديال السكر، ملحه على حسب الذوق. دابا الماء دافي. دابا دوزو العجينه ديالنا. دابا غنخلطوا الطحين هو الاول. نكبوا شويه الملحه، شويه العفون، شويه الخميره مع السكر، شويه الماء باش تذوب، ونكبوا شويه الماء هكا الملحه ونعجنوا العجينه ديالنا. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه، تيجي زوين هكا في السحور ولا في الفطور، تيجي زوين. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه. والعجينه ديالو ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش رطبه بزاف. دابا البنات نعجن العجينه ديالي مطلقه. دابا البنات بعد ما عجننا العجينه ديالنا جمعناها، دابا غندلكو العجينه مزيان. السر ديال المخمر هو العجينه تكون مدلوكه مزيان. تيبغي تكون العجينه مدلوكه مزيان. تنبقاو ندلكو فيها بحال هكا، تدلك منها مزيان، تعطينا الطول. ديك الساعه نتلاقاو. انا غنبقى ندلك بحال هكا العجينه حتى تدلك ليا مزيان، ونتلاقاو ان شاء الله من تدلك لينا العجينه. ودابا البنات بعد ما دلكت لينا العجينه ديالنا مزيان، تندلكوها مزيان. خاص العجينه ديال المخمر تدلك مزيان. غنقطعوها هكا كويرات ونحطوها طرخه. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. صدقوني تيجي زوين. بنادم الا درتوه ما تقدروش تستغناو عليه. تيجي زوين هكا في السحور ولا في الفطور، تيجي زوين. جربوه ان شاء الله ويعجبكم. السر ديالو هو يدلك مزيان، تبقى العجينه ديالو قاصحه ما تكونش خفيفه. تندلكوها بلا ما. النوبه الاولى تنجمعوها بالماء، والثانيه تندلكوه بلا ما. تنبقاو هكا ندلكوه حتى يعطينا الطوع ديالو بحال هكا. صافي. دابا غنخليه نكمل الكوريط ديالي وندهنهم بشويه ديال الزيت، ونتلاقاو ونبداو نورقو في المخمر ديالي. نتمنى ان شاء الله تجربوه. دابا البنات عندنا سميده رقيقه، غندير معها خماره حمراء باش نرشو المخمر ديالنا. نخلطوها مزيان. يجي زوين بسميده رقيقه، وما ديروش الفينو، نديرو السميده رقيقه. صافي. وهنا عندي الزبده والزيت اللي ذوبناهم. ذوبت الزبده وخلطتها مع الزيت. دابا غنهز المخمر الاول اللي طلقنا، غندير هكا. نطلقوها حتى تكون العجينه مدلوكه ما تتعذبناش. ديال الزبده تكون زبده مزيانه ديال الاكل، تجي فيه حلبه زوينه الا كانت الزبده مزيانه. بحال هكا تنطلقوا العجينه. نطلقوها مزيان. نخلوها ما غليظه ما رقيقه. صافي. وتنديرو الزبده والزيت بحال هكا، وتنرشو السميده رقيقه والخماره. تيجي زوين هاد المخمر. ما تيضرش المصران حيت فيه خميره. ملي تيضرو هكا ملوي ولا شي حاجه، دير هاد المخمر تيجي زوين.
نحاولوا نقادو الخمره ديالنا صافي. وتنحطوها هنايا، نخلوها بحال هكا. لما طلقنا تنبداو نطلقوه كامل بحال هكا، تنبداو ديك الساعه ثاني بالاولى نبداو نجمعوا فيها. دابا غنبقى انا غادا بحال هكا نطلق نخمر كامل ديالي ونتلاقاو. غندير معكم هادي ونتلاقاو ان شاء الله، نبداو نورقوا في نجمعوا في المخمر ديالنا. دغيا البنات تيوجد وتيجي زوين، كيجي هكا زوين في السحور حتى في الفطور تيجي زوين. اللي بغى ياكل هكا في الفطور تيجي زوين صافي. دابا غنهز الزيت والزبده، هو تيبغي الزبده باش يجينا رطب، وترش بالسميده رقيقه والخمار الحلو صافي. حتى هي غنحطها ونهز وحده اخرى عاوتاني. غنبقى غادا على هذا الشكل حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. دابا البنات غنبداو بالاولى اللي طلقنا بحال هكا. ها نتوما كي تشوفوا غنشدها بيدي هكا، عندي نهزها شويه الفوق ونقرص ونجر الفوق بحال هكا. غنبيز لافاتي الزبده بحال هكا ونجر نجبد عندي صافي. من نكونوا نتنو من نكرزوش العجينه، غير نحطوها صافي بحال هكا، ما نكرزوهاش. باش يجينا الخمر ديالنا محلول، نجمعوش بزاف، غير نحطو بحال هكا بحال هكا. وتنرشو الزبده والزيت وتنرشو سميده رقيقه صافي بحال هكا. شتو الحواشي كندخلوهم صافي ونخلوها ترتاح. بما عاوتاني كملنا هادشي كامل عاد نوركو على المخمر ديالنا. ودابا البنات عاوتاني نعاود معكم وحده اخرى تنديريها بحال هكا بحال هكا. هاد العجينه تبقى تشدو هكا بيدينا بحال هكا، نطلقوا العجينه ديالنا وتندير الزبده وترشو بسميده رقيقه وما تنكرزوش. هذه غير تنحطوها ما نديروهاش هذا، ما تنكرزوهاش باش تجينا العجينه ديالنا مرخوفه ويجي الخمر ديالنا محلول. كنديرو الزبده ونرشو بالسميده رقيقه ونجمعو بحال هكا، غير نحطوها صافي صافي بحال هكا. دابا غندوزو المسمنه الاولى غنوريكم عليها بحال هكا، بدا تيخمر بحال هكا. وغندوزو ثاني الثانيه حتى هي نوريكم عليها بحال هكا صافي. نردو المقله تسخن ونبداو نطيبو فيه. نتلاقاو ان شاء الله نبداو نطيبو في المخمر ديالنا. دابا البنات غنطلقوا مسمنه نخمرها عفوا المخمر الاولى ديالنا تنقرصوها، ما تنقرصوهش بزاف، تنخلوه شويه هكا غليظ ماشي بحال الملوي. بحال هكا صافي. ما ترقوهش بزاف، تنخلوه المخمر شويه يكون غليظ. دابا ندوزوه باش نرموه في المقله. دابا البنات بعد ما قرصنا العجينه ديالنا المخمره ديالنا عندنا هكا شويه ديال الزيت، تشد غير حتى راسها غير شويه وتنقلبوها
وتدخلوا يعطيو بالعافيه مهيله. تنبقاو غاديين على هذا الشكل بحال هكا حتى تيطيب، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال المخمر ديالنا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش من حد لايك واشتراك معايا في القناه. تيجي زوين بزاف، وتيجي هكا دهنوه في السحور بالزبده والعسل، تيجي غزال. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه، وتيجي خفيف وتيجي زوين، وتاكلوه ان شاء الله بالصحه والراحه. وما تنساونيش من حد لايك واشتراك معايا في القناه. هانتوما البنات كي تيجي، هانتوما تيجي مرق، تيجي غزال وتيجي خفيف وما تيضرش، حيت فيه الخميره. واخا تاكلوا لي تيكون الناس مساكن تيضروا مكان مصران، هذا راه تيجي زوين ما تيضر ما والو. ونتمنىكم ان شاء الله تجربوه. وبسلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله مع وصفه جديده. بسلام عليكم.